السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. كنتمنى من الله عز وجل تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم بشرى شانيل. وما تنسونيش اخوتي من لايك وتعليقكم بخصوص الموضوع. أول خروج للممثلة المغربية فاطمة الزهراء الحرش من بعد ما انتشر في مواقع التواصل الاجتماعي خبر الطلاق ديالها هي والزوج ديالها عارض الأزياء نوفل بن موسى، واللي خلق ضجة كبيرة. فخليكم معايا خوتي باش تشوفوا شنو نزلات وتسمعوا شنو قالت على الحساب ديالها عبر موقع التواصل الاجتماعي انستغرام. فكيف ما كتعرفوا اخوتي باللي انتشر في مواقع التواصل الاجتماعي خبر انفصال الممثله فاطمه الزهراء الحرش والزوج ديالها نوفل بن موسى، واللي خلق ضجه كبيره وبزاف ديال الناس اللي بقاو كيقولوا راه باغي البوز. فخرجت الممثله المغربيه فاطمه الزهراء الحرش على الحساب ديالها ونزلت ستوري اللي كتقول فيه: بالنسبه للناس اللي كيقولوا انا باغا ندير البوز، راكم غالطين وبزاف، حيت ما عمري جيت عاودت لكم مشاكلي، ما عمري جيت عاودت لكم اسرار داري، ولا شي نهار دويت في شي حد من عائلتي ولا في شي حد من صحابي. حيت كون بغيت البوز غادا نجي عندكم هنا ونشر الجديد ديالي. انا بعيده كل البعد على هاد الشيء، داخله سوق راسي ومركزه على راسي، انسانه حقيقيه كنبغي الخير للناس قد ما كنبغيه لراسي. ديما كنشارك معاكم غير الحوايج الزوينين في حياتي، ما عمري جيت بكيت عليكم ولا تنخصصت وشكيت من شي حاجه باش تقولوا كنقلب على البوز. مشاكلي كنحلهم بوحدي، بعيد كل بعد على السوشيال ميديا. وما تنسوش كل شي الناس عندهم المشاكل، رحنا عايشين في الدنيا، ربي كيمتحننا وكيمتحن قوة الصبر والتحمل عندنا. اما انا انسانة واعية وقوية وكنعرف مزيان اشنو كندير، وما عمركم ما غادي تسمعوا مني كلمة ديال العيب، لا في حقكم ولا في حق حتى شي واحد كيف ما بغى يكون. وعمري اديت شي حد وما عمري نقدر نادي شي حد كيف ما بغى يكون. عرفتوا علاش؟ حيت ما كنعرفش ندير هذا الشيء، وهذاك الشيء اللي كيديروه الناس باش يديروه البوز حتى هو ما كنعرفش نديره، والله يشهد على ما اقول. ونزلت ستوري اخر كتقول فيه: ونزيدكم، انا ملي كنكتب شي حاجه ولا كنحط شي ستوري ما كنكون كنمعني على حتى شي واحد، يعني بلا ما تبقاو تربطوا الاحداث وتالفوا السيناريوهات. خصوصا الناس اللي متابعيني سنين هادي عارفيني بلي انا ديما كنعطي بعض النصائح من خلال تجربتي في الحياه والكتب اللي كنقرا ديال التنميه الذاتيه. وخلاص هاد العام بحكم الدراسه ديالي اللي متبعه دابا واللي عندها علاقه بعلوم الطاقه وتطوير الذات، وحتى الا كان عندي مشكل مع شي حد عندي نمرتو كنعيط ليه، ما كنوضش نتعاطى معاه في مواقع التواصل الاجتماعي. ما كيهمنيش شي حد يوجه لي الكلام ولا ينتقدني ولا يقول فيا شي حاجه خايبه. حتى في هذوك التعاليق السلبيه راه كنقراهم. انا كنقول لكم خذوا راحتكم، قولوا اللي بغيتو، والله ما كتاثر فيا شي حاجه. انا انسانه مسالمه ومتصالحه مع راسي لاقصى درجه، وكنتحمل المسؤوليه ديال حياتي كامله بالخيب والزوين اللي فيها. وحنا في هذه الحياه كنتعلموا غادي نبقاو نتعلموا حتى نموتوا، وهذه اخر مره غادي ندوي في شي حاجه بحال هكذا. والستوريات اللي جايين غادي تشوفوا فاطمه الزهراء اللي كتبغيكم وكتبغيوها كتمارس حياتها بشكل عادي. وكنوجه رساله شكر وتقدير للناس اللي كتبغيني لوجه الله وبدون شروط. او رسائلكم راني قريتها، وحتى انا كنبغيكم وكلامكم وصل للقلب. بغيت نقول لكم انا بخير. فكيف ما سمعتوا اخوتي باللي فاطمه الزهراء الحرش قالت هذا الشيء اللي وقع ماشي بوز، فالله يدير لهم تاويل ديال الخير والله يطفي الغضب اللي بيناتهم والله يجمع شملهم وان شاء الله نشوفهم مجموعين. فكنتظر اخوتي تعليقاتكم بخصوص هذا الموضوع. شكرا على حسن المتابعه، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.